تقريبا الزمالك خدوا اكتر من اخر 6 7 سنين دول، واخدوا مثلا عشان دايما بحب المعلومه قولا واحدا. بس خدوا كتير. ايه هو ده؟ خدوا كتير السنين اللي فاتت، اخر 7 8 سنين ده. ايه هو ده؟ ايه ده ايه ده ايه ده هو علينا، ايه ده ايه ده ايه ده هو علينا. خدوا كتير السنين اللي فاتت، اخر 7 8 سنين ده الزمالك خدوا كتير. ايه هو ده؟ ايه اللي بيحصل ده؟ ايه اللي انا شايفه ده؟ ايه ده ايه ده ايه ده هو علينا، ايه ده هو في كده. ايه اللي بيحصل ده؟ خدوا كتير السنين اللي فاتت، الزمالك خدوا كتير. اللي بيحصل